السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في اثاث ثقه. اثاث ثقة كيما عودتكم toujours، ولفتونا بجديد وولفناكم بجديد. هذا الخطرة كالعادة كيما البارح وريناكم le salon تاعنا في l'arc plusieurs couleurs. هذا الخطرة حنوريكم في ال salon coquillage toujours فيه les couleurs. راح نوريكم، نبداكم بالصالون هذا ومن بعد نجيكم كيما يقولوا étape par étape في les couleurs تاع les salons اللي عندنا. الصالون هذا اللي مخدوم فيه 7 places، فيه deux places تاعو plus 3 places تاعو plus une place une place. هذا الصالون اللي spécial خدمناه تاع ضيق، حب يقول اللي عنده un petit salon، هذا هو الصالون اللي يهم كيما يقول لك les clients تاعنا ولا العائلة الكبيرة تاعنا اللي toujours تحوس على الصالون حاجة في الضيق. الصالون هذا اللي حاجة ما شاء الله bien fini. نبدا لكم هنايا les pieds تاعو خدمناهم كامل بال hêtre، la carcasse تاعو bois rouge، carcasse bois rouge لداخل كامل بال bois rouge. القاعدة تاعو مخدوم بال D30، قاعدة هنا بال D30 sur garantie، حاب يقول ظالم ولا مظلوم اي مشكل حنا اللي كيما نقولوا toujours sur garantie. القاعدة كي تقعد يبقى هو هو ما يزغدش من بلاصتو، حاجة ما شاء الله bien fini. الصالون هذا اللي خدمناه بال anti-tache، toujours عندنا plusieurs couleurs في الامايا ولا في السولو. هذا la couleur هذه اللي راهي دايرة succès كبير كما يقولوا في السوق. الصالون هذا اللي مخدوم بال lingette تمسحوه، حب يقول ما تبريكوليش. و même القاعدة تاعو هنا فيها 90، وهنايا فيها القاعدة تاع deux places تاعو فيها هنايا متر و40. راني حاكم المتر وقايسها بنفسي، راني متاكد وثابت. وهنا فيها متر و80، حب يقول sur garantie، حب يقول تدي حاجة بال mesure. فيها ثلاث قاعدات لهنايا، حاجة bien finie toujours. القاعدة تاعها ماشي اللي تهبط ولا قاعدة في ال premier choix، D30 premier choix. الصالون هذا اللي راهو ب 12 مليون و800، 12 مليون و800 وبالمساعده bien sûr. حنا رانا هنا باش نفرحوكم ونفرحوا كاع العائلة الكبيرة. toujours صحاب les commentaires رانا معاكم نتبعوكم. خاوتي هاوليك الصالون اللي هضرنا عليه اللي قلنا لكم دوك يدخل couleur واحدة اخرى. هاوليك couleur اللي شغل يجي modifié شوية في كيما نقول لك le gris مع الباش شغل cassé، حاجة ما شاء الله. toujours le prix هو هو 12 مليون و800. الصالون هذايا واسمه coquillage، كيما يقول لك اطلب والحاضر يحضر، حاب يقول كل حاجة كاين. هاني جايكم couleur واحدة اخرى دوك تشوفوها. خاوتي رانا جبنا لكم une autre couleur، حاجة ما شاء الله، حاجة كما يقولوا toujours في الشباب. le prix تاعو toujours يقعد ب 12 مليون و800. salon coquillage، la couleur تاعو خدمناه beige foncé بال beige clair، حاب يقول هو يجي d'origine cassé في ال anti-tache، حاجة كما يقول la finition يبقى هو هو. حاب يقول انت demander غير la couleur. toujours عندنا deux places تاعو والقاعدة تاعو بال D30، la finition ما شاء الله، la finition تاعو هو اللي هم client تاعنا. حبيت نوريكم واحد الحاجة كما يقولوا هذه trois places تاعو. حبيت نوريكم واحد الحاجة la finition تاعو en arrière، هاي la finition تاعو في l'arrière تاعو toujours كما يقول لك التفنان في الخدمة، حاجة فن. خوتي خواتاتي كما قلنا لكم مازلنا جبنا لكم une autre couleur، حاجة ما شاء الله. toujours le salon اللي قلنا لكم عليه coquillage 7 places، حاجة ما شاء الله. هذه الخطرة جبنا لكم في السولو ما شاء الله la couleur gris، خدمنا لكم les jetés تاعو مخايط تاعو كاع ب les fleurs، حاب يقول كاسينا la couleur. Toujours مخدوم كما قلنا لكم بال bois rouge، encadrement la finition ديالو ما شاء الله بال hêtre. هاي la finition قدامكم. السومه تاعو في الاخير واش راح نقول لكم، السومه تاعهم كاع les salons اللي ورينا لكم 12 مليون و800. نحن الاصل والباقي تقليد. راكم في هذا الثقة بلديه القليعه ولاية تيبازا. واش راح نقول لكم، كثر خيركم اللي toujours تتصلوا بينا، كثر خيركم نتوما اللي تحوسوا علينا. حنا رانا هنايا toujours نتبعوا les طباعات تاعكم، نتبعوا les commentaires تاعكم، نتبعوا كاع les appels تاعكم اللي راكم تعيطوا لنا. خاوتنا اللي toujours راهم دايرين الثقة فينا، خونا عمر بارك الله فيك، اليوم راهم جاونا المراسيل تاعك. هو هذا الاخ عمر كما يقولوا بين قوسين اللي راهو من اوروبا واتصل بينا ودار commande. وراهم جاو اليوم جماعة وبالبركه عليك، ورانا هنا. الاسم على مسمى، اثاث الثقه، حاجة ما تخصك. واش راح نقول لكم في الاخير متابعين الاوفياء، بارك الله فيكم، كثر خيركم. اخر الكلام، سلام.